التهديدات هي عوامل خارجية تمثل خطر محتمل. الفرص قلنا بتمثل حاجة كويسة، التهديدات بتمثل خطر محتمل. طب زي ايه؟ زي منافسة شرسة، زي مثلا سوء تعليم اللغة العربية لغير الناطقين، منافسة شرسة بس الجمهور كبير، بس منافسة شرسة. تغيير سلوك الجمهور، من دراستنا لسلوكيات الجمهور اللي موجود في التحليل الخارجي. تغيير السلوكيات، وليكن مثلا انت بدأت بمنصة مش اقوى حاجة، عملت منصة برمجية مش اقوى حاجة، وكل السوق اتغير تكنولوجيا لموبايل ابليكيشن اقوى حاجة. هنا تغيير السلوك ده ممكن بالنسبة لك يمثل تهديد. اعتماد على منصة واحدة ممكن يمثل تهديد. قاعدة أساسية وإحنا شغالين في التهديدات: أي حاجة خارجية خرجت من التحليل الخارجي، سوق، منافس، عملاء، خرجت منه ومضلمة كده وتحسها صعبة ومضايقاك، دي بتساوي تحليل خارجي زائد سلبية، هيساوي بالنسبة لك تهديد.